okay، قبل ما ننهي السهرة. okay، شوفي، تعالي لين هون، تعالي تعالي اقعدي. okay، عندنا لين وسارة وغيث. قد ايش صار لكم تعرفوا بعض؟ من 2019. 2019، كم سنة؟ 5. غمض. okay، انت تغمض وبدك تحكي انك مغمض، راح تلمسك لين او سارة، واذا ما بتعرف مين معناته يا سارة اليوم وين بدي نام؟ بالبانيو. بالبانيو، صح. بالبيت. برا البيت كمان بالبانيو. عادي، بينام عنا، بينام عنا. لا لا لا، ما بنتجوز. يلا okay، غمض، قول والله ما بشوف. والله ما بشوف. okay، يلا يلا يلا، تعالي لين، تعالي هون، تعالي هون لين، لين، لا لا لين، تعالي هون انت عشان تكون قريبة واقعدي. okay يلا طل، خلص يلا. okay، لا بدنا نركز، مش من اوليتها. خذوا نفس. لا بتشوف بتشوف. يلا شوي، يلا يلا، عيد عيد، يلا. مين؟ انت. okay، معاك مرة ثانية، يلا يلا. مين؟ لين. ما حدا يسب في نتفلكس فاتح. شفت؟ من 2019 بنعرف بعض. 2019 بقول لك العمر مجرد رقم. شو انت شو؟ العمر مجرد رقم. شو ما عرفك؟ لازم شم ريحة اصبعك. لازم ايده تشم ريحة اصبعك. طب مثلا ها انا غمضت بين تيم وغيث، ها والله مغمض. ما انت مش حاط على الكاميرا. ها okay يلا. المسوا المسوا. غيث. لهالدرجة ايدي ناعمة؟ مين؟ مين والله مين؟ انا. اخوان، غيث بدي اسالك سؤال. انت ليش كثير حلو؟ والله مستغربة من الوضع. طب سؤال. okay. اول ما اخذتي غيث كنت تشوفيه كثير حلو؟ طبعا. لحد الان؟ ايه. طب حلي بعيني اكثر طبعا. قولي والله. عم تفكري بالموضوع. طلع كثير منيح. ممكن تغير رايك. انا كنت بالقاو. لا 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 لا. حلوة، اضحك يا اخوان، اضحك. اخريتنا رح نموت، اضحك. يا اخوان صار لما تضحك تعمل ايه؟ ليش تنزل راسك؟ ليش؟ ليش تعمل break؟ ليش؟ شوفوا هيك هيك بتعمل هيك. ليش؟ شوف ليش؟ خليها تضحك. قري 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 قري. ما بعرف. طبعا ادينا ضحكت. والله جد بصراحة أنا وأحلى، أنا مع الكيك ولا سارة؟ أنت. عشان تعرفي أنا وغيث يعني احكي لها بالروضة كيف كنا مع بعض، احكي لها. بالروضة؟ بالروضة وكان بالروضة أنت ببطن أمك. والله قوية. سارة صارت تقصف. يلا نخلي راسك، شوفوا كيف هيك بتعمل هيك. غيث لما يضحك بيعمل. لا والله غيث، لا غيث يضحك. كيف يضحك انس؟ ولك اخلص يخرب بيتك، اخلص من شان الله، خليها خليها. okay غيث بدي اسالك سؤال. سؤال. سألك خلص حكاك سؤال. بس اضحكك اضحكك اضحكك. احمد مجيد. حلوين. طبعا تحية لوسام. الله فيها زعلانة. يفضع عينه يفضع عينه حينمسح. والله بس ليش هيك شارع الكنز؟ مسوي فيها زعلان يعني؟ ليه لابس، ليه لابس بنطلون عويل؟ واحد الله يستر مين تاني مش فارقه معاه. الله يستر. تقل تقل على المي تقل. لك تعب تعب. بس لا حلو حلو. ورجيني ورجيني الحزام. اقسم بالله انه احلى بالنسبة لي. الشورت. انت مع اخوك. انا شايف انه زعلان. بيقول لك، بيقول لك HP. HP. هاي مش HP، دي ماركة التلفزيون دي. تلفزيون. فطيس فطيس يا شباب، تحركنا حركتين. ليكو هذا ليكو. علم. برهوم. عم دور على كش دينين صح؟ مش طبيعي. الله يقرفك. الله يقرفك. اسمع طيبة. لا عملت هيك وانا تحسه زي العصفور. بس شفت لي كيف دافع، شفت لي كيف دافع عنه اخوه، ما شاء الله عامل حاله دكتور. ايه وزنه 3 كيلو. شايف؟ قمت بصح معاه، قمت بصح معاه كانه صح. والله والله كسواني، والله كسواني اللي ضرب دلوقتي. طلع لي مين؟ طلع لي انت. والله كسواني، والله كسواني، كسواني يا حيوان. انت جاي من الاردن ترميني في المية؟ والله لازم تضربه كسواني. والله كسواني لازم تضرب، مش نحن. حبيبي اللي ماسكني من ايدي ورجلي انت، اللي ماسكني من ايدي ورجلي انت يا كلب. انت عامل نفسك إيه؟ اسمع واحد. لا المصارعة مش عارف، مش موازنه.